يامات مطمور ياو البروفيسور تاع ال maths كور كيف. دزاير سلطان تعومة، تشوف هنا ابراهيمي مدهل في غولي، ترجع مليح تخبط زار يخرج مطمور face à face ويماركي 1-0. هنا فوزي غولام تقليعه يمد عرضية يخبطها في غولي في الشبكة 2-0. في غولي مسكين فرح واحد الفرحة هنا. شكون هذا؟ لازمني ندير نواضر. سليماني واقع يمد عرضية وفي غولي يضربها في الشبكة 3-0. هنا contre-attaque، سليماني وحده يمدها بالفوضيل ويحطها في الشبكة 4-0. هنا كرة خلف المدافعين وال joueur تاع عمان يخرج face à face، مبولحي خارج على الشبكة حطالو lob، هدف تقليص الفارق 4-1. صح مبولحي كان يجبدها هنايا لو كان جات شوية قريبة برك، ولا واش قلتو؟ المهم ربحنا عمان هنا خاوتي، عمان باينة بلي نربحوها.